السلام عليكم، وياكم رقية جنابي من قناة رقية جنابي. طبعا آسفة على السحبة، بس شو اسوي؟ يعني ما عندي اي افكار. please اعطوني افكار بالتعليقات، لانه شكلي ما عندي اي افكار. يعني تصاميم هواي سويت، بعد ما عندي، ما بي حيل اسوي تصاميم، وما عندي، يعني روبلكس صارت مملة همين، يعني ما اعرف شو انزل لكم. قولوا لي اي افكار عمود انزلها لكم. وهمين يعني شايفين، رمضان كريم عليكم وعلينا ان شاء الله. okay، استغفر الله مني صائم. طبعا صوتي هيك لانه ما شاربه مي، okay؟ طبعا لانه اني صائمة، ما شاء الله عليه، طاهر القلب. طبعا sorry يعني كلش على السحبة، بس والله ما عندي اي افكار، وهمين امتحانات التمهيدية دا عم تبدي. يعني راح اشرح لكم، يعني امتحانات التمهيدية عبارة عن انه امتحانات يعني okay من الغلاف، يعني الكتاب كله حرفيا، يعني مخلص من الجلاد للجلاد، okay؟ ولازم واذا نرسب بيه ما راح ندخل بكالوريا، والبكالوريا هي عبارة عن نفس الشي بس امتحانات وزارية فقط. المهم، فلذلك أني هواية دا أدرس السوالف هذنيا، الله ياخذني. المهم، فشنو، فلذلك يعني ما راح أقدر أصور هواية هواية، لأنه عندي دراسة أهم يعني الصراحة. وهم اللي كتبوا لي أفكار أفكار، يعني أي فكرة تجيكم خلوها عم أسوي لكم فيديو عليها ما طول. يعني بعدها الامتحانات متى تبتدي؟ تقريبا هذا الأحد راح تبدي الامتحانات، ف yes، لحقوا عليكم عمود أصوركم فيديوهات وهمين أدرس. ف yes، bye، أحبكم.